ومن يتوكل على الله فهو حسبه. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله ويتوكل على الله فهو حسبه. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله ومتوكل على الله فهو حسبه. الله يفتحها عليك يا نظيري يا ابن فاطم. الله ينور لك طريقك بنور الرحمن. الله يجعلها رحلة خير عليك ومعاك الإله ورأيك المصطفى الزين يا رزيه. الله ينور لك طريقك وشغلتك ويثبتك فيها بالستر ويجعل الإله عزوتك. الله ينور لك طريقك ويصلح حالك ويسترك فيها في كل مالك. الله ينور لك طريقك ويكبر بخاطرك ويسترك فيها وهو سندك. الله يجعله سندتك في كل مكان ربك. يجعله عزوتك في كل مكان ربك. يجعله عزوتك في كل مكان. يسترها معاك ما تنزلش ولا تنحوج ولا حد يشمت فيك ابدا. يسترها معاك ما حدش يشمت فيك ابدا. الله يجعله سندك في كل كلمة تمشيها وفي كل سكة تروح فيها. الله وأكبر موفقك فيه. الله يكبر بخاطرك. الله يصير أمرك يا نظير بتصير ربنا وبتوفيق ربنا يا نظير وبسطة ربنا يا نظير وبسندة ربنا يا نظير. الله يرضى عليك برضا ويزبل عليك ستر وغطاء ويجعلك ماشي في ستر وحماء ويجعلك في نوره ويجعلك في نجاحه ويجعل سندك من المطروح ومن المتيجي ربنا يا نظير. يا رب يجعل سندك وبالنور واخد ايدك يا نظير يا ابن فاطمة. امك بتدعي لك وربنا عالم باللي فيه. ربنا معاك عمره ما هيزعلها ولا يخزيه. الهي تنسطر وتنجبر انت وكل السامعين المحبين ليك. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله ومتوكل على الله فهو حسبه. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله ومتوكل على الله فهو حسبه. الله يفتحها عليك يا نظيري يا ابن فاطم. الله ينور لك طريقك بنور الرحمن. الله يجعلها رحلة خير عليك ومعاك الإله ورأيك المصطفى الزين يا رزيه. الله ينور لك طريقك وشغلتك ويثبتك فيها بالستر ويجعل الإله عزوتك.